فيها les motifs. خلط، ما تديش motif فريد، خلط. راني motif انا نجيب بزاف. خلط شوية من تاع القلب هذاك ولا شنو هي؟ قلب ولا شنو هي؟ تفاحه. روح ديريك هذه كي ما كانش صاي بزاف. زيد زيد ربطه وما تزيدش بزاف، ما تزيدش. تاع القلب ديت صاي، تاع القلب تاع الزوج هذه. ها هذه ما تزيدش صاي بزاف. ها هذا ما كانش. الله يبارك. البامبو، البامبو، خشب البامبو. يا بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم. بسم الله ما شاء الله. وهذا motif، وهذا motif، وهذا motif. خاوتنا هذه كامل، هذه الحطب هذه خاوتنا تاع خشب البامبو خاوتنا. هاو جملة قد يبيع فيها مولاها 55 وبال détail يبيع فيها ب 80,000 خاوتي. ماشي هذاك منها affaire quantité و affaire خاوتي. Les motifs راهي فيها بزاف les motifs خاوتنا. Les motifs راهي فيها بزاف les motifs. راني كنحبسكم les motifs تاعها راهي فيها بزاف les motifs خاوتي. المهم السعر تاعها راهي affaire خاوتنا. غدا ان شاء الله هذه السلعة كامل تلقاوها في المحل خاوتنا. غدا ان شاء الله تلقاوها كامل في المحل خاوتي. كثرونا ال partage les commentaires. ال service خاوتنا راهو عندنا فيه les modèles. دوك نعطيكم les modèles. بسم الله ما شاء الله خاوتنا. نشوفوا كيف داير ال service قهوة حليب. الله يبارك. شو الله يبارك ال service خاوتنا كيف داير. شوف هذا موديل وهذا موديل. الله يبارك روعه. هذو كان يبيع فيهم خاوتنا بمليون ولا الحبة، و détail حاطينه 820 في جوكروا ولا. المهم خاوتنا كاين هذا موديل الله يبارك خاوتي روعه. بسم الله ما شاء الله. كاين هذا. كثرونا ال partage les commentaires خاوتي. وشني وكاين خاوتي l'emballage تاعو خاسر شوية برك. هذا ما كان l'emballage تاعو راه فاز شوية. هذا ما كان. كاين هكذا، كاين هكذا، كاين هكذا. هذا خاوتنا بربي ان شاء الله في الليل ان شاء الله نطرحوه في المحل باذن الله تعالى. نطرحوه في المحل. المهم خاوتنا حنا حبينا نديرو لكم live لنا من stock. كاين هكذا وكاين هذا خاوتي. هذا اللي كاين منه quantité الابيض هذا. او روعه محمد. هذا ترى تدي هذا باللي هذا مليح محمد. هذا بزاف مليح بزاف. خاوتنا les commentaires partage باش ما يتكوبناش ال live. ربي يحفظكم خاوتي باش ما يتكوبناش ال live. ربي يبارك فيكم ان شاء الله. المهم خاوتي ال service كاين la quantité. السعر تاعو خاوتي على بعضها 600,000. 600,000 على بعضها 600,000. عندنا البريق خاوتنا الكبير هذا quantité راهي كاينه. البريق، البريق الكبير خاوتي هذا. بسم الله يا ربي. البريق الكبير خاوتنا هذا ال doré هذا المليح هذا المحربش الزين هذا. هذا حجم كبير. ال double تاع هذاك الصغير خاوتي، ال double تاعو هذا حجم كبير. هذا راح نديروا له خاوتي 135,000. بعناه من قبل ب 210,000. بعناه من قبل ب 210,000. غدا ان شاء الله خاوتي راهو 135,000. 135,000 فقط هكذا. 135,000. محمد هذو نخرجوهم ولا نخليهم؟ هذو تاع التاي هذو كاين ست حبات برك. كاين ست حبات شنو فاسدين l'emballage تاعهم هذو شغل. شو الله يبارك محمد. شو الله يبارك تاع التاي راك فاهم داير روعه. هذو هذو تاع نحاس هذو les tasses تاعو. ها ست حبات. ما عنده هذا ما عنده هذا ب 150,000. هذا 150,000. هذاك الصغير ما كانش بزاف. الصغير هذا ما كانش بزاف محمد. هذا الصغير ما كانش بزاف. هذا 120,000. ما كانش quantité، ما كانش الصغير تاعو ما كانش. زيد خاوتي عندنا هذه الله يبارك. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتي. عندنا هذو خاوتنا الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. غدوه خاوتي زلزلة السومه تاعهم زلزال خاوتي. شوفوا خاوتي les motifs اللي فيها. كاينه هذه les motifs هذو بعناهم حنا خاوتنا ب 75 في حانوتنا خاوتي تاع المكسرات هذو الزيين تاع التركض. كاينه هذه شوفوا الموديل هذا كي داير الله يبارك. وكاينه هذه خاوتي هكذا زوج. وكاينه هذه هكذا موديل ثلاثة. هذه موديل 3. وكاينه هذه الله يبارك خوتي، بسم الله ما شاء الله، روعه. هذو خوتي الجملة يبيعوا فيهم ب 65 الجمله. كاينه هذه، كاينه هذه، ها، وكاينه هذه. هذه اللي كاينه من la quantité هذه محمد، هذه اللي كاينه هاي quantité الاخر تاعها. وكاينه هذه، هذه صغيرة شويه. وكاينه هذه هكذا شغل مثرد، وكاينه هكذا، وكاينه هذيك. هذيك ما كاينش منها quantité. نلقاهم دوك في الحانوت؟ لا لا، ما تلقاهمش اختي، راح نديروا live حتى واحد الساعة بيفرغوا في الحانوت اختي. هذو مش في الحانوت، هم في stock. واحد الساعة ان شاء الله، واحد الساعة ان شاء الله تلقاهم في الحانوت. واحد الساعة ان شاء الله تلقاهم في الحانوت. هذيك 30000، هي هذه حق 30000. خاوتي هذه تاع البامبو، هذه اللي دير 80000. هاو ال prix تاعها، تشوف ticket تاعها. هذه خاوتي تاع البامبو، هذه 30000 على بعضها. هذه السومه تاعها 30000 خاوتي على بعضها. 30 600 service على بعضها، 600 صابر. هذه محمد، هذه 55 على بعضها هكذا، 55 55 صابر على بعضها. وهذه هذا 100 150 الف. هذا 150. كاين هكذا تاع سيراميك وكاين هذا. تديهم صابر لي هذا، روح ديهم بيعهم هي من بعد ديهم. هذا 150 الف. هذا ما كاينش، كاين ست حبات وسبعة برك، 150. زيد هذه خالي، هذه 45 الف خاوتنا. هذه 45، 45 بركه. الله يبارك، روعه، 45 الف. normalement هذا مكان هكذا، هذا مكان. قول لي عايشك رقم ال bus اللي يوصل توالك كي نركب السانتيفي. تركبي في 32 اختي العزيزه، وسقسي اي مرة تلقاها في البيس، قولي لها تحطيم الاسعار باك كي نعطوك الحانوت. سقسي على تحطيم الاسعار باك نعطوك الحانوت اختي العزيزة. المهم خاوتنا، هذا واش تلقاو غدوه ان شاء الله. تلقاو الحطبه تاع البامبو هذيك، وتلقاو البريق تاع التاي، وتلقاو ال service هذا بربي ان شاء الله، وتلقاو هذو خاوتي كامل les modèles اللي شفتوهم، تلقاو كامل les modèles باذن الله تعالى غدا ان شاء الله. غدا ان شاء الله خاوتنا، حنا دوك وقايت 8 9 تاع الليل نطرحوها في الحانوت. صاي مريقله. تلقاوها في الحانوت خاوتي هكذا. هاي انا نروح نفرغ لهم تريكو من هنا. سكر سكر على روحك، سكر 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 على روحك. كيف الحال؟ كيف الحال؟ انا جبت لي تريكو من ثم، فرغونا تريكو. هات خاوتنا تريكو تاع 20000 غدا ان شاء الله راهو بقوه. تريكو تاع البنات خاوتي تاع 20000 غدا ان شاء الله راهو بقوة خاوتي. les tailles كامل من 7 ل 15 سنه، من 7 سنين ل 15 سنه، الالوان كامل، les tailles كامل. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. رانا عاودنا وفرنا لكم quantité خاوتي، وراه مازال كاين، مازال متوفر خاوتنا بربي ان شاء الله. الناس تدي الالوان كيما راكم تشوفوا فيهم، راهم فيهم بزاف الالوان، les motifs راهم فيهم بزاف les motifs. السعر تاعو خاوتي هذا 20000، 20000 فقط. السعر تاعو خاوتي هذا 20000 فقط. هذا 20000، هذا مكان. ها voilà، السعر تاعو 20000، 20. على قد تغلقوا اليوم اختي؟ راح يسكروا كيما رانا هكذا دوك، راح يسكروا كيما رانا دوك هكذا، راح يسكروا. راح نفرغوا التريكو هذا وراح نطبقوا ان شاء الله اختي. voilà tricot خاوتي 20000 على بعضها، 20000 20 20. يلبس من 7 سنين ل 15 سنة خاوتنا، من 7 سنين ل 15 سنة. هاي تكون هنا باقي تاع تديهم. voilà 30000، 30. la jupe فرات هو la jupe تاع 30 خاوتي، la jupe تاع 30 ثاني خاوتي راه عاود توفر، راه متوفر، كاينه la quantité بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم والسلام عليكم. هاو la jupe خاوتي، رانا عاودنا فرغناكم les tailles، les couleurs. السعر تاعو 30، هذا مكان. ها جيب الله يبارك روعه خاوتنا، السعر تاعو باطل بلاش 30. مرحبا بكم السلام عليكم.